الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم حبيباتي، اهلين وسهلين ومرحبتين. صليوا كاملوا نسلموا على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال محمد. مرحبا بكم حبيباتي غالياتي في مطبخ ام محمد. اليوم جيتكم بفيديو خفيف ظريف، يعني فيه بعض التحضيرات لعيد الاضحى ان شاء الله. وش راح نقول لكم يا البنات؟ اكثروا من التكبير والتهليل، ما تنساوش البنات، واستغفروا. يعني الايام هذه راهي ايام عظيمة، ربي يغفرنا ان شاء الله وربي يقبل علينا. دوكا نروحوا اول وصفه. يعني كنت درت بقلاوه هذه la pâte à filo. La pâte à filo البنات شريو الاميرة، وراح نحتاج الزبدة. انا هنا راح نديرها بالجوز، واللي ما عندهاش الجوز ديري يا حبيبتي كاوكاو. وهنا الجوز حطيته يعني في ال four، juste ما تنحى كيما نقولوا برك ندا هذاك، ما قليتوش البنات، شوية برك ونحيتو رحيتو كيما راكم تشوفوا. دوكا هنايا يعني باش ما يجيكش الجوز، كي ديري الجوز برك راح يعطيك واحد المروره هكا. هنايا ديري l'astuce هذه يا حبيبتي، 3 مغارف كاوكاو زيديهم مع الجوز تاعك. وهنايا درت l'arôme تاع اللوز، puisque درتو غير بالجوز ديري l'arôme تاع اللوز راح يعطيك الذوق ولا اروع. هنا درت نص مغرفه كبيرة la vanille وخلطتهم هكا مع بعضاهم. ودوكا هنا راح نبخ بالمازهر. هنا يا البنات بخي بالمازهر تجي كيما البربوشه، ما تجيكش مبلوله طول وما تجيش ناشفة كيما كي تجي تسومي البربوشه. دوكا هنايا يعني درت المغرف ومن بعد نستعمل يدي باش هنا نتحكم انايا في القوام. يعني هنايا انا مانيش حندير كاطوات كيما قلت لكم في الفيديو السابق، راح ندير كاطوات simples، يعني الكاطوات اللي طلبوهم مني وليداتي وراجلي، ربي يحفظهم لي وربي يخليهم لي. ودوكا هنايا جبت البلاطو تاعي راح ندهنو بالزبده كما راكم تشوفوا. وهنايا la pâte à filo لازم ديروا البنات في الصرفيطه، حطوها باش ما تيبسلكمش وتتفتت. انا هنا ما نكذبش عليكم، العجينة هذه لقيتها ما نعرف قديمة ولا دارت فيا حاله ونصها مفتته. هنا نجيب زوج ورقات، الورقة الاولى ندهنها بالزبده، ما تكثروش زبدة بزاف باش من بعدا ما يجيش لي دام ما تجيكمش تقهم. كما شفتوا درت الطبقة الاولى وزدت درت لها الزبدة وزدت حطيتها الطبقة الثانية. الثانية ما ديروش فوقها الزبدة. جيبي يا البنات هذا العود هذا تاع اللي نقلبوا به المزامز l'essentiel، حطيه كما شفتوا. يعني الطريقة راهي واضحة ومبسطه وراني نهضر للمبتدئات. دوكا هنايا rouler هنايا parce que هنا يسمحوا لي راني ال support تاعي ما لقيتوش، راني نصور بيد ونخدم بيد. هنا هاوليكم كي روليت البقلاوه تاعي. دوكا نحكم على les côtés الزوج ونلضها كيما نقولوا، نلضو منا ومنا باش تتكمش لنا، ونحطها في البلاطو. هاي ليكم هنا كي لضيت شوفوا كيفاه جات، حطيتها في البلاطو. نروح نكمل البقلاوه تاعي كامل ومن بعد نرجع لكم بنفس الطريقة. هاي ليكم هنا كما قلت لكم العجينة والله العظيم لقيتها مدايره مفتته، يعني صرا فيا حاله، صرا فيا الرب كي ما جيت نخدم الحبات هذو تاع البقلاوه. ودركا هنا ساعات تطيحوا في ورق هايل تاع la pâte à filo وساعات موش مليح طول. هنايا ادهني مليحة حبيبتي بالزبده ومن بعد اقسمي. هنا الا كان بغيتي تقسميها هكا على زوج ومن بعد تزيدي كما نقولوا سيجار وحده ديري على 4، بغيتي ديري على 6، كيما بغيتي حسب القيس تاعك يا حبيبتي. سخني الفرن تاعك من تحت ومن بعد زيدي شعلي لها من الفوق وهي سخونة كي تجبديها شربيها بالعسل، ما تزيدي له ولا حاجة ولا اضافه. ديريها العسل هنا المرجان كما راكم تشوفوا. ديري presque انا كيلو خليت منه واحد قيمة زوج صباع هكاك. شوفوا البقلاوه تاعنا كيفاه جات حمراء، جات مقرمشه، جات معسله، وزيد كي عاد بالجوز واحد الطعم ولا اروع. شهيتكم في الجنة حبيباتي. يعني هنا دوكا بعداني نحطها في les caissettes ما تقعدش هكا. ودوكا هنايا غطيها ب papier aluminium وما تقيسيهاش حبيبتي الغالية، خليها تبات، ولا كان درتيها الصباح ديريها في الليل في les caissettes. وهنايا يعني كما قلت لكم انا كاطواتي simples، درت كاطو هذا russe تاع الطبقات ثاني جا هايل، ودرت les cassels يعني كانت شهاهم راجلي وراهو يصوم صيام ان شاء الله في الجنة، وربي يقبل ان شاء الله صيامنا وقيامنا وصالح اعمالنا، وربي يرحم ان شاء الله جميع الموتى ويشفي جميع المرضى وينجح ان شاء الله جماعة الباك، ربي ينجحهم ان شاء الله. ادعيوا لهم البنات، ادعيوا لبنت اختي ان شاء الله وولد خويا ربي ينجحوا. وهنايا كانوا ثاني طلبوا مني سنيكرز، هنا درتو الشكل هذا ovale ودرتو بالجوز ثاني جا هايل. وهنا البنات راح نفكركم اللي ما شراتش الحمص غير روحي يشري الحمص يا حبيبتي، راح تحتاجيه في العصبانه ولا في البكبوكه. L'essentiel رنخت الحمص تاعي واليوم الصباح نضت طيبته وحطيته في الساشيات وكونجليتو. ودركا هنايا يعني اخر دقيقة كما قلت لكم راجلي كان يصوم، عيط لي قال لي راني جاي انايا وثلاثة صحابي، قال لي باش ديري حسابك. نضت هنايا كما شفتوا اليامات هذو يد في ال ménage ويد مع الفطور ويد مع الفريز، l'essentiel ربي يقدرنا هذا ما كان، قولوا امين يا رب العالمين. هنا بديت بالشخشوخة الظفر فورتها، ويعني كعاد الدجاج ليها ليه طابت. الدجاج كما راكم تشوفوا البطاطا والجريوات، شرشمت العظام و la sauce تاعي يعني صفيتها راهي محطوطة. قلت سناي مادام جاي صحابو ما تصلحش غير شخشوخة، وهذه الشوربة تاعي يعني راني درتها غير بالدجاجه الشوربة تاعي يعني كنت درتها غير بالدجاجه البنات، وجات خاثره وبنينه وحاره تسخف، يعني ماشي ما عندكش اللحم ماشي شرط شوربة باللحم، ديريها حبيبتي بالدجاج والله العظيم صدقيني غير تجيك هايلة. كما نعرفوا غدوه عرفه ان شاء الله نصومو، يعني انا راجلي برك اللي راهو يصوم، انا ما صمتش مريضه وفوت واحد العزره تاع الكراجميه والله العظيم غير يعني قتلوني. وهنا الحمص تاعي كما قلت لكم انا نطيبو ونديرو في الساشيات في ال congélateur، ومن بعد نجبد غير ندير شخشوخه تليتلي ولا بربوشه نجبد قيسي نحطو هكا في طاوه كي décongela نلو عليه شوية المرقه. ودوكا هنايا قلت puisque راه عليا الحال وقلت شخشوخ الظفر يعني il faut pas نخمر، درت كسرة رخساس. هنا وليكم خرجت للحوش طابونتي puisque في الحوش طيبت، درت ثلاث رخساسات جاو مبسين يسخفوا. قلت له الرخساس هذه مليحة مع البن والتمر ولا الرخساس مع الدلاع؟ قولوا لي البنات نتوما ثاني تشتيو الرخساس مع الدلاع. هاي لكم هنا طابت القرصه الاولى، وشوفوا البنات جات رقيقه جات خفيفة تسخف. ودركا نروح نزيد نكملت طيبت القرصه الثانية، هاي لكم هنايا القرصه الثانية. ومن بعد رحت شتو يد منا ومن هي، والله العظيم البنات صدقوني نجري منا ومن هي. هنا جيت للصاله حطيت السني وجدت السني تاعي، الحاجة اللي توجد نحطها هكذا باش كما نقولوا تخدمي خدمة منظمة وما تنساي والو. كما نعرفوا الرجالة كيف تجي وما تقدريش تتحركي. هنا درت فلفل هذاك مرقد مع شخشوط الظفر، حطيت ال dessert تاعي كي قريب يذن قلت باش يقعد لهم بارد. البن راجلي parce que يشتي البن مع التمر والسلاطه، يعني l'essentiel حضرت وش عندي، ربي يقبل علينا ان شاء الله. وش راح نقول لكم البنات، وهاي لكم الشوربة تاعنا كما قلت لكم درت لها من فوق الدبشه اكلا والله العظيم كلاو يعني ما شاء الله. وفي الاخير يعني كي قريب يذن حطيت شخشوخة الظفار وديكوريتها كما راكم تشوفوا. الفلفل هنا ما قليتش parce que درت الفلفل هذاك مرقد. هذا هو la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم. المهم قلت باش ما كان لا نغيب عليكم، كما نعرفوا اليامات هذو la connexion ناقصه مع جماعة هذيك تاع ال bac، parce que يعقبوا الباك ما كانش طول la connexion، وانا شوي مريضه على هذيك ما حطيت لكمش. في امان الله.